Alors واش قلنا؟ قلنا باللي هذا c'est le premier fichier à modifier، وهذا utilisينا فيه Open vSwitch في le cas تاعنا، d'accord. كاين حاجه واحده اخرى لازم تاني تتعاود، plutôt تmodifiا شويه، نزيدو لها juste عفايس واحد اخرين، d'accord. MLE. Alors هادي ça dépend واش يكون عندكم type de driver supporté par le réseau تاعك، d'accord. انا درت tous les cas possibles. هادو قلنا ان شاء الله لا وصلنا ربي ان شاء الله كنا من الحيين وقدرنا نوصلوا نديروا هادي، راح نشوفوا la qualité تاع les réseaux، normalement نوصلوها ان شاء الله. هذا local ماهوش accessible، flat، utilisons les VLAN. هادو deux techniques d'encapsulation، extended VLAN مع GENEVE. Alors حنايا راح نخدموا بال flat، d'accord، و l'encapsulation نديروها بال VXLAN pour la sécurité، ولا باش les données نتاعنا يكونوا sécurisées، on va les soi-disant نديرو لهم un VPN à travers VXLAN. On va revenir sur ça. Alors هادي لازم تتmodifia، بلا كان تخدم ب flat لازم يكون كاين flat. زعما واحد يدير غير flat ماهوش faux، mais واحد يعطي روحه la flexibilité باش l'environnement تاعو OpenStack يكون ouvert ل tout type de réseau واحد يdemandé، d'accord. Alors une fois تكون كملت هذه، واش رايح نرجعوا دروكا؟ نرجعوا la machine تاعنا، نكملوا l'installation تاع، plutôt la création تاع ال réseau. نشوف نطلع غير الشات، نشوف واش راهو فيه. Oui، ال réseau admin هو اللي غادي، plutôt ال admin هو اللي يcréer les réseaux اللي يخرجوك لبرا، c'est le seul اللي يقدر، ولا un utilisateur عنده هذاك le droit. نادر. Oui الشيخ، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. واش راكم؟ Ça va؟ لاباس؟ Merci beaucoup. ماشي مشكل اخي، مرحبا بك. الله يرضى عليك. ماناش نسمعوك نادر. الو. Oui. قلت لك vSwitch هذا ما صبتوش، انا عندي ال chemin هذاك l'ML2 هذا كاين غير الاخر هذاك ال deuxième اللي درتو fichier deuxième. راه خاطش نتايا ما installéش Open vSwitch. انت لا راك مremarqué كي installيت خرجت لك هذيك l'erreur بالاحمر باللي كاين واحد. Oui، خرجت. ايوا هذيك normalement كي جيت installer، d'accord. نشوف غير باش نكتبها لك directement. ميرسي. كي تجيو تinstallerيو normalement تماك واش دير؟ يا الله، نعطيكم juste l'installation تاع كي تجيو تinstallerيو ال réseau. في ال deuxième commande الشيخ ولا كي تinstaller ال Patchstack ولا؟ كي تجي دير Patchstack. Voilà. D'accord، هاد l'information لهنايا elle est très importante. واش راني نpartager؟ Une seconde, je vais partager à travers le... هذه déjà ما يهمش هذه باش واحد يشوف شراو يصرا exactement. هنايا mot de passe par défaut باش ما يعطيكمش نك. تشوفوا هنا واش درت انايا. Alors هنايا créيت le bridge entre l'interface de la machine اللي راح نinstaller فيها OpenStack وال bridge اللي راح يكون exposé l'environnement OpenStack. من بعد قلت له باللي telnet network راح نutiliser VXLAN. هذا par défaut يقدر يديه، لكن هذا ما كانش par défaut. Donc par défaut اللي حاب يخدم par défaut, comment il va opter? Par défaut, par défaut الحكايه تبدل. Par défaut دوك خصنا نعرفوا ال mécanisme اللي تخدم به. D'accord, parce que انا je sais pas. خصك تعرف باش راك تخدم. انا le conseil, c'est que الناس راهي تخدم دركا ب Open vSwitch. Oui, c'est mieux, je préfère. D'accord. Open vSwitch يعطيك toutes les possibilités par rapport le natif اللي يجي معاه par défaut. وهنا درت les drivers اللي راهم supportés. انا هنا نقدر ندير par exemple كاع هذوك اللي وما نعاودش نmodifier في هذاك le fichier، نديرهم في la liste لهنايا، نgénérer l'agent ثاني هو Open vSwitch ونخدم هنايا directement بهذا. Ça y est, هذه c'est la façon comment créer, lancer une installation avec Open vSwitch. هادو حكايات. Donc من بعد l'installation يطلع معاها دوك من بعد كي نديرو يطلع معاها automatiquement. Sinon هذه من بعد كي درك درت installation لازم تmodifier avec les fichiers de configuration باش ترجعه يخدم ب Open vSwitch، mais فيها خدمه. C'est-à-dire, pour un débutant يعاود l'installation اسهل 100 خطره انه يعاود يديرها وحده. Oui, tu gagnes du temps، يعطيك الصحه. ايوا، هذه هي. Alors هذه شفنا هاك. دوك نروحو نزيدو نكملو l'installation تاع ال réseau تاعنا. Alors لهنا نكملو ال réseau، رايحين غير نشوفو هذيك ال BRX اللي شفناها قبيلات. هنا وكان ندير نشوف l'interface تاعي، les interfaces تاعي، ETH 0 اللي هي l'interface normalement physique تاع la machine تاعي ما راه فيها aucune adresse IP. تشوفوا بصح وكان pinguer par exemple انا google.fr راني في ال réseau عادي، malgré que la machine تاعي ما راش عندها adresse IP، ماش عندها adresse IP directe في par contre عندها adresse IP وين؟ في l'interface اللي راني نخدم بها انا دروك في la machine physique، au même temps يخدم بها l'environnement OpenStack. هذه هي اللي راني utiliserها دروك. هذه قلنا من بعد كي نجو la partie réseau ونشوفوا les bridges et tout، ان شاء الله راح نشوفوا كيش خدموا هذه، كيش داروا هاد les bridges باش يوصلوا لهاد le point. Alors une fois ça y est تفاهمنا، عرفنا ال réseau تاعنا واش راهو، كيش راهو مخدوم، نزيدو نcréerيو ال sous-réseau نتاع اللي رايح نديره في l'environnement public. ما تنساوش احنا هنايا باللي l'environnement public l'adressage نتاعو، c'est-à-dire l'adressage تاع برا هو 192 168 122 0. تما احنا اصلا ال switch ولا ال réseau اللي رايح نcréerيو لازم يكون في هذا، sinon ما غاديش تخرج، sauf اللي عندك plusieurs cartes. هنا الحكايه تبدل، غادي تattribuer على حساب la carte. نعطيوها اسم external. هنايا ال réseau تاعي غير باش نربحوا شويه وقت. هادي 192 168 122 1 نتاع من؟ خاص la machine تاعي ال IP نتاعها وشا هو؟ 22. ال IP نتاعها ها وين؟ 212. Ça y est, 212. Alors من دروك انايا 101 وشا هو؟ C'est ال passerelle تاع la machine تاعي، ال passerelle تاع la machine تاعي. تسمى انا ماشي la machine اللي راه فيها OpenStack هي اللي تولي la machine اللي نخرج بها، d'accord. هنايا c'est هذه la carte réseau تاع la machine اللي installيت فيها OpenStack. بصح ال passerelle هي ال passerelle اللي راهي تيوتيليزيها هذه. Alors كي نرجع لهنايا نزيد نكمل l'installation تاعي rapidement. Alors لهنايا نديزاكتيفي DHCP. واش رايح ندير؟ رايح ندير نعطيه un plan d'adressage اللي ما يخرجليش به باش ما يقعدش conflit. تسمى هذا السيد بويده اللي عطيته projet راح نالوي له des adresses IP منهم ما غاديش يخرج، ما يخرجش يخرج لبرا. 160 x و من 100 حتى 110. تما هذا عنده le droit في des adresses. Alors لهنايا نقدروا نديروا name server هنايا ونقدروا ما نديروش، ماشي مشكل. هذا c'est le premier réseau. ما تنساوش باللي اتريويناه l'utilisateur بويده. تسمى بويده دركو كان اكسيدي راح نخدموا بجهة واحدة اخرى. شيخ Oui. شيخ الله يرضى عليك، هذا ال réseau مانيش نسمع فيك. Public او privé؟ الو الو. الو oui. تسمع الشيخ؟ سي نادر، سي نادر. Oui نادر، نادر واحد منا راه عندنا ال connexion ماشي مليحة. الو، je vais écrire معليش. واه اكتب اكتب خير، اكتب باش تربح. دير حبس غير الميكروفون تاعك. Alors en attendant هو يكتب. C'est bon، هذا c'est le réseau اللي راهو attribué par l'administrateur. دروك نروحو en tant qu'utilisateur simple اللي هو utilisateur بويده. Oups. محلولين بزاف les fenêtres. Donc كنا حالين هادي غادي عاود نحبسوها تاني هكذا ما يقعدوش عندنا بزاف ليه. Alors هذا l'utilisateur un utilisateur بويدا. دوك نشوفوا est-ce que عنده réseau ولا ما عندهش. وهذا نادر هذا ال réseau اللي به يخرج اللي كرينا قبيلة. كاين deux réseaux، هذا ال public. هذا دروك نتايا en tant qu'utilisateur simple تقدر دير 1000 réseau وتراكورديهم من بعد مع ال réseau public نتاعك. داير كي نجيو لهنايا دروك en tant qu'utilisateur simple اللي هو utilisateur بويدا، او نات ال projet بويدا. كي نروح لل réseau راح نلقى ال réseau تاعي. Alors هذا ال réseau public. انا واش رايح ندير؟ رايح نكري ال réseau privé تاعي. Par exemple private نكري له sous-domaine تاعه. C'est pratiquement la même chose لهنايا. نعطيه 10 par exemple 1 0 0. Oups le nom هنايا. Private subnet. L'adressage 00/24, ال gateway 10 1 0 1. Alors هذا réseau ماهوش كاين اصلا، هذا نتاعي غير تاع les machines virtuelles تاعي. وهنا نقدر ندير un plan d'adressage، نقدر ما نديرش، ماشي مشكل. غير ال serveur DNS خصني نديرو لهنايا باش من بعد ما يصراليش les problèmes ونكري. Alors لهنايا دركا عندي deux réseaux، ça y est، deux réseaux. وهادو le réseau تاعي réseau public. Donc تشوفوا لهنا ال topologie اللي راهي عندنا. ال problème c'est que هادو عمرهم لا غادي يكومونيكيو مع بعضهم. تما كان نقدر نكري انا دوك des instances، بصح les instances عمرهم لا يكونوا accessibles de l'extérieur. تما غير الداخل في ال console تاع اللي نطلعها بالويب، صح واحد باش accéder بال SSH ما عندها حتى معنى، عمره لا يقدر يديرها. تما واش لازم نزيدو un routeur، نكريو الروتور تاعنا لهنا نسميوه روتور 1 par exemple ونافيكتيوه. تشوفوا ال routeur directement لما ما جابلناش internal network، external network. Alors كي نجيو لهنايا راح نشوفوا la création تاع الروتور واش راح تجينيري لنا. راح تجينيري لنا un routeur. Une instance هاي déjà كريالو directement، حط له. شوفوا هاد l'adresse، هذه l'adresse نقدر نروح نبينغيها من la machine physique. دوك نشوف باش نشوف est-ce que ال réseau تاعي vraiment راه يخدم ولا ماشي يخدم. واش ندير؟ Ping. شوفوا راني نبينغي في الروتور اللي راهو في la plateforme OpenStack. مازال c'est pas، c'est un routeur logiciel، c'est du SDN. هنا تقدر تقول راك تخدم في soft defined network. هذا c'est un routeur اللي راهو داخل، ماهوش physique، c'est un routeur اللي راهو داخل. نزيدو نكملو الخدمه تاعنا غير باش نشوفو حاجه واحده اخرى ثاني. Alors هاو ال topologie نعاودو نشوفوها. شوفوا l'avantage نتاع خاطر انا نخدمو بزاف l'interface باش ما تخلطش عليكم la ligne de commande، ما تجيش حاجه صعيبه. دوكا نجيو لهنايا نشوفو، راك تشوفوا لهنا ايونات l'adresse نتاعو، بصح راهو relié غير بجهه، خصني نزيد interface. نروح ندير لهنايا ونزيد l'interface الزوجه تاعي باش نروليه. واش نروليه؟ لل réseau local. Alors ال réseau local لهنايا هكذا، وما نعطيش adresse IP، يعني داير DHCP directement. دوك نشوفوا واش رايح يعطيه هو comme adressage. هادي انا pour moi ال routeur هذا تما انايا تولي حطيتها قبيل 10 1 0 1، هو normalement غادي يفهم روحه بلا ما نقول له باللي ال routeur l'interface تاعه تكون 10 1 0 1. Normalement هادي يديرها وحده. شوفوا شحال l'interface، هاي l'intelligence في ال SDN وحده عرف باللي كي نرجعوا لل topologie لهنايا دوكا le réseau تاعنا راهو accessible عندنا هنايا. تما رانا نديرو l'infra، رانا وجدنا l'infra تاعنا réseau، لاخاطش بلا هادي من بعد قادر تصراو لك بزاف المشاكل. في ها هما ونات الروتور تاعي l'instance router gateway وال routeur interface مع ال réseau local. Ça y est. دروك هاي هنا ça y est، ال réseau تاعنا راهو prêt. دروك نحطو هنايا une machine تقعد accessible من برا عادي، تقعد accessible من برا عادي. هيا دوك c'est bon، كاين security group. باش les machines تاعنا يكونوا هنايا accessibles لازم نديروا لهم politique d'accès. حنا خدمنا خطره اللي فاتت في ال default، خطره نديرو نتاعنا security group démo. طيب، هو par défaut يعطيك les deux règles باللي كاع اللي داخل مبلع وكاع اللي خارج autorisé. انا واش نجي نزيد؟ machine كي نكريها automatiquement لازم تكون accessible بال ping، وهذه ما خاصهاش حكايه. حتى la config هنا ما خاصهاش واحد يعرف ال réseau ده، غير ingress خارج type vers tout le réseau، add. زيد واش نستحق ثاني؟ راني نخدم دروك في les ACL تاعي، les accès تاني. خاصني accès SSH la machine. لا لا، مورا TCP c'est protocole. حنا نحكيو على les protocoles beaucoup plus، نحكيو niveau applicatif. هنايا ثاني هذا زوج صوالح اللي نستحقهم انايا باش la machine تاعي تكون accessible. زيدو خاصها تكون عندها une adresse اللي يشوفوها الناس من برا. هاد l'adresse اللي يشوفوها الناس من برا كيسموها؟ يسموها l'adresse IP flottante، هاي floating IP. انا من دروك راني نوجد غير في ال réseau. دروك مازال اش كنت نحكي لكم باللي ما بقاتش هذيك نتاع انا admin réseau وانا admin système. En tant que admin cloud، les notions de base لازم كاع تكون تعرفهم. هنايا provider، OK، غادي نقول ال réseau هذاك public، عطيني الله يخليك من دوك 10 تاع les adresses اللي عندك، allouer لي une adresse باغي نوتيليزيها، من بعد ناتاشيها. شفاو عليها هذه 10، نروحو نبينغيوها ثاني منا. طيب، باش تشوفوا est-ce que راهي تبينغي؟ ماهيش تبينغي. طيب، ماهيش تبينغي puisque tout simplement هذه ماهوش statut down، مازال ما تيوتيليزاتش اصلا، ما يافكتي aucune machine. La machine اصلا اللي normalement تدي هاد l'adresse ما كايناش. Alors نعاودو نرجعو دركا la machine، la partie تاعنا. هيا نعاودو نديرو un petit récap. كرينا network public بال admin، ça y est. من بعد جينا en tant qu'utilisateur، ال admin عطانا l'accès على هذاك ال réseau public باللي نقدروا نجيريوه. زدنا ال réseau privé تاعنا، زدنا الروتور تاعنا، كرينا له les deux interfaces، زدنا les règles de sécurité، l'accès réseau privé نتاعنا، les machines de réseau privé و la machine اللي راح نكريوها. Par exemple هنايا لا كان باغي نكري deux machines، لازم نكريي هنايا deux adresses IP flottantes، sinon تقعد غير معناتها انا وكان يكون عندي environnement web اللي فيه Apache accessible من برا و la base de données راهي غير داخل ما يشوفها حتى واحد، انا في OpenStack ما نديرش كاع les règles de sécurité، ما نعطيهاش une adresse flottante برا، والله ما راه شايفها ويجنح. تسمى par défaut elle est sécurisée. Alors لهنايا درك نروحو ال compute. قبل لا نروحو ال compute لازم نبديو ب la clé. شفيتو ماهيش obligatoire، d'accord، mais واحد يقدر soit importer la clé soit يكريها كيما كريناها البارح وال plutôt la séance passée. هنايا هادي une clé SSH، ما تسحقش حاجه كبيره. ça y est، خاصنا image اللي بها نديماري، ça dépend، نروحو نتيليشارجيو une image. انا تيليشارجيت l'image de test اللي هي Cirrus، نسميها هنايا Cirrus، نجيبها Cirrus disque. Alors هذا le type تاعها c'est qcow 2. هنا اللي يكون عنده kernel personnalisé ولا RAM disque personnalisé يقدر يزيدهم لهنا. حنا ما غاديش نتفلسفوا، غير هادي ون importer غير باش نديروا le test تاعنا. هنايا راح يجيب لنا l'image، نخليه يجيبها، ça y est elle est active، c'est bon. دروك واش نروح ندير؟ نروح ن créer l'instance نتاعي. Alors كي نجي ن créer l'instance نتاعي ولا اللي هي la machine virtuelle، je vais lancer une instance، le type تاعها CirrOS démo، ça y est، next. Est-ce que نعطيوها une image باش تخدم بها؟ هاي l'image اللي غادي démarrer بها، ça y est، elle est prête pour le هنا disque، غادي ي créer لها un disque نتاع 1 giga، next. Flavor تفاهمنا على template de ressources اللي غادي ت utiliser ها. حنا ما غاديش، parce que la machine تاعنا déjà juste نعطيوها le gabarit الصغير كامل، the small flavor، next. هما ال réseau، حنا وين راك باغي ت attacher هذه؟ باغي ديرها في la zone DMZ ولا حاب ديرها في la zone LAN؟ انا حاب نديرها في ال LAN. Ça y est، déjà les deux راهم عندك هنايا وعندك une idée عليهم. نزيدو les ports، حنا ما عندناش la notion de port لهنا. Security group عطاه par défaut default. انا créer ت نتاعي، ندير تاعي، خاطش هكذا وكان نخلي default، la machine تاعي même pas ما نقدرش ن pinguer ها. Alors نزيد هنايا par défaut دا la clé تاعي، خاطش هو available clé كاينه واحده داها par défaut، و le reste حنا ما يهمناش، la configuration، personnalisation، هادو ما يهموناش. ون lancer la machine تاعنا. Alors la machine en cours d'exécution، غادي préparer ها système réseau، ça y est، ونشوفوا ال topologie تاعنا. الشيخ، دقيقة معليش. تفضل. الو. الو. ايه الشيخ، راك تسمع؟ ما راه عندك problème تاع انترنت ولا انا، واحد من زوج. درك نكتب لك rapidement شيخ، معليش، s'il te plaît. اكتب. هنايا دركا تشوفوا l'état تاعها، statut تاعها واش هو؟ Build، مازال راهو préparer فيها système، بصح هاي بانت في ال réseau déjà، نقدر نشوفها normal. هاي ونات la machine وب l'adressage نتاعها وكل شيء، او l'adressage نتاعها هنا يبان 102 وهذا 101. Alors لهنايا راهي toujours en build. نرجع لهنا نشوف l'état تاعها. شتو la machine كي تكون ما تكونش فيها les ressources بزاف هكذا تقعد تستنى. باقي لنا 10 minutes ومعليش. Alors, الشيخ، sans volume, c'est quoi la différence par rapport à celle avec volume؟ Volume, c'est un disque. هنايا la machine تاعنا déjà راه عندها disque créé نا au moment de كي نجي لهنايا les volumes. هاي ونات عندها volume créa لها automatiquement، هو راهو كاين volume. هذيك اللي يكون عندها jamais مشات لك avec volume، راك تشوف فيها قدام اخويا راهي تمشي، y a un problème عندك في préparation quelque part، و ça dépend تاني l'image اللي راك جايبها، faut faire attention. كيما هادي c'est une image فيها 15 ميجا، تما نقدروا نديروها في un disque نتاع 1 جيجا عادي. تما كي تجيب حاجه كبيره لازم يكون عندها un stockage suffisant. ودوك نشوفوا كي نقدروا ن attacher و لها un volume. غادي ن créer و volume. غادي نكريو volume جديد rapidement باش هكذا 1 giga démo par exemple. تاني هذا type تاعو 1 جيجا، نخليه كيما راه. Déjà راني مكونسومي وحده، نزيد نكري وحده. بصح هذا غادي تشوفوا ال statut تاعو هنا، هذه يدير لك in use، هذه الجديدة اللي راح يديرها. ها l'espace ما كانش، une seconde نحبس. Alors تشوفوا لهنايا دروك هذا الزوج اللي كريناه واش راهو available، تا واحد ما راهو utilisé. Son volume c'est comme live، oui c'est comme live. نقدروا نديروا une instance بلا volume، هذاك live، هذاك راك تخدم à condition l'image اللي تجيبها تكون تاكسبتي باللي elle est prête pour qu'elle soit démarrée tout seul. Alors هنايا c'est bon، la machine تاعنا راهي واجده. هاي لهنايا راح نشوفوها. Alors هادي service démo، ندخلوا لها لهنايا accéder. Alors, le plus important, c'est que راه عندنا غير adresse privée، تسمى هذه عمرنا نقدروا نشوفوها من برا. Alors كي نجيو هنا plutôt ال console، نروحوا لل console directement، راح نشوفوا la machine تاعنا soit ديمارات soit راهي en cours de démarrage. Malheureusement. Alors هاي ونت la machine تاعنا، تشوفوا فيها هاي. CirrOS l'utilisateur و go cubes go. وهنايا راني بينبينغي la passerelle برا. La passerelle الاولى تاعي هي 1 0 1، راني نبينغيها، نبينغي la passerelle الزوجة اللي نخرج بها اللي في الروتور 168 122 1 اللي راه كاع برا. غادي نبينغي انترنت. La machine تاعي تقدر تخرج، تقدر دير mise à jour، تقدر واش دير واش تحب. Mais le seul problème اللي راهو عندي لهنا، نقدر نبينغي en utilisant le nom عادي انترنت. انا est-ce que درت فيها كاش حاجة. Alors لهنايا la machine راهي accessible غير من الداخل. دروك كاش ندير ناكسيدي لها من برا. انا normalement نبينغيها من تكون accessible، هنا ماهيش accessible. علاش كان بينغيها من برا ماهيش accessible؟ Puisque tout simplement غادي نولوا لهنايا خرج منها. Alors راني لهنايا نجي ندير عفسه وحده اخرى. هنايا لازم floating IP. واش ندير؟ Associate floating IP. ودوك تشوفوها هنا في l'adressage لهنا تزيدها une adresse. نخير. انا هذه اللي عطاها لي قبيلات، كان يكون عندي بزاف نخير، puisque انا عندي غير وحده تكون associée لهذه ون associer ها، نخليها ت associer باش نربح شوية وقت ونخرج نروح ندير لكم تشار على نوليو لهنا ping يوها. هيا دركا ولات pinga، تسمى دوك la machine تاعي نقدر ندخل لها من هنايا ب SSH cross arobase yes go كيبس جو، وهنايا راني في la machine virtuelle تاعي. وبصحتكم vous avez hébergé la première machine opérationnelle sur une machine ماهيش قوية بزاف، 8 giga de RAM، 2 CPU opérationnelle. نقدروا même نزيدو une autre، normalement تتمشى بال goutte à goutte تتمشى، mais à partir de la troisième راح توليو في حفزه وحده اخرى، c'est-à-dire غادي vraiment تحصلوا فيها. Supposons دروك انا باغي ندير réseau وحده اخر، d'accord، شحال راهي l'utilisation تاع la RAM؟ محمد راح نوريو لك شحال راهي l'utilisation تاع la RAM. راهو déjà ي swapper، déjà il a swappé 2 giga de RAM، تقريبا 2 giga swappa. C'est bon. Alors هذه غير باش تعرفوا باللي ماهيش ساهله. نهار اللي كنت نقول لكم باللي لازم تكون machine puissante، c'est pas un truc اللي داك باش تخدموا à l'aise. Mais واحد كي يكون في الدار ماهوش problème، يستنى عادي. تسمى هنايا معناتها انايا sur une machine نتاع 8 جيجا ولا حتى 4 جيجا نقدر ندير حاجة، بصح تتقال لي بزاف، وقادر à un moment donné كون ما كنتش نعرف تكون installée par exemple تحبس. Mais dans tous les cas تقدر واحد يزيد يدير عفايس وحده اخرين باش ي checker est-ce que la machine تاعو راهي à l'aise ولا لا. Déjà راكم تشوفوا باللي باش راه دير حاجة تقعد بزاف parce que ي swapper لا غالب. غادي نديرو deuxième network private deux، c'est bon. هذا نعطيوه 172 16 0 private deux subnet réseau 172 16 0 0 16 ال gateway 172 16 0 1 وال subnet نخليوها automatiquement.